مساء الخير عليكم، كي راكم دايرين؟ صحة رمضانكم، نهاركم مبروك، جمعة مباركة طيبة للجميع. كما تشوفوا هنايا بديت بالمحلبي قبل ما ننساه. عندي بنتي شحال من نهار هي عليا غير ديرنا محلبي ديرنا محلبي. البارح تاني قالت لي ديري لنا ونسيت، رحت درت لهم فلو عادي. المهم هنا غادي ندير لهم محلبي، محلبي عادي تاع زمان، غير روز والحليب. عندي هنايا نص في الكاسرونه، هنا دايرة نص لتر تاع حليب، غادي ندير فيه 3 مغارف تاع flan، قلت لكم flan، 3 مغارف تاع روز مطحون. هنا عندي الروز اللي طحناته، غادي ندير 3 مغارف، وندير 3 مغارف تاع السكر، ومن بعديها تاني كي نبغي نطفي نزيد مغرف كبيرة تاع مازح. هنا ندير 3 مغارف، 3 مغارف معمرين. هذه البودره تاع الروز تنباع واجدة، بصح حنا نطحنها في الدار. هاكا ندير 3 مغارف تاع روز و3 مغارف تاع السكر. هنا على حسب الحلاوة، كل واحد كيش يبغيها. انا هادو كيما التحليات وال flan هادو نبغيهم شوية زايدين حلاوة. وهنا كل واحد كيش ما يبغي، يبغيها حلوة يزيد السكر، يبغي ناقص ينقص السكر. نبقى هنايا نحرك حتى تعقد لي هذاك الروز. هنا ما تبعدوش يدكم باش ما يلصقش، نبقى غير نحرك حتى يعقد لي هذاك الروز. هنايا صاي عقدت، نزيد لها مغرف كبيرة تاع مازهر. هنايا نفرغهم في les verrines، نخليهم يبردوا برا، نعاود ندخلهم في الفريجيدير. تزيين غادي ندير تزيين عادي كيما تاع بكري بالقرفه وصاي. خليهم هنا يبردوا، من بعدين ندير لهم القرفه. وهنايا جيت ندير الفطور. شا غادي ندير الفطور اليوم؟ ما عنديش الحريره، هي بدلت، ما غاديش ندير اليوم الحريره، غادي ندير la soupe، la soupe تاع العدس الاحمر. المهم راني نقلي هنايا في شوية كركاز، درت طماطيش، زروديه، بطاطا، بصله، كرافس، وشوية قزبر، ونقليهم مع بعض مليح. و les épices درت سكنجبير عفوا، فلفل اكحل، ملح، شوية كمون، شوية كركم، وشوية فلفل احمر. هذا ما كان. دوك يجيبوا لي العدس، مشات بنتي تشري العدس الاحمر، نزيد نرمي عليهم ونسقي نبلع. من بعديها كي طيب نمكسيها وصاي. كاين اللي يزيد لها من بعديها كي يبغي يمكسيها يزيد لها الفرماج، انا لا نخليها هكاك وتجي la soupe بنينه، تجي روعه. من داك نبدلو، ماشي غير الحريره ماشي غير الاخر، انا دائما في رمضان نبدلهم من داك الحريره، الشوربة، la soupe، كل خطره وكيفاش. هنايا قلت لكم صاي راني نخليها تقلى مليح باش تجي بنينه. دوك يجيبوا لي العدس الاحمر، نزيد نرميه ونسقي ونبلع عليها. لهنايا الطبق الرئيسي كيما نقولوا غادي ندير مرقه حمص، خرشف، مخليتها هنا تقلى غاية باش تجيني بنينه. درت هنايا morceau تاع اللحم، الخرشف، البصله، ودرت les épices حمص، خليها تقلى غاية ونسقيها. وهنايا غادي ندير مملحات. هنايا نقلي في البصله، دوك ندبلها مليح، كي تنقلى لي غاية تحمر، نزيد لها شوية la sauce تاع طماطيش، ونزيد لها هنايا شوية زيتون effilé وقوطي تاع thon، ونحشي بيها المملحه اللي غادي نديرها. دوك نشاركها معاكم. وغادي نزيد تاني فلفله عندي مشوية ومنقيتها مكونجليتها، يعني جبدتها décongelée، دوك نقليها ب la sauce وصاي. وهذا هو فطوري تاع نهار اليوم. العجين ان شاء الله اليوم ما نعجنش، غادي نشري الخبز وصاي. ايوا راكم معايا. هنايا سقيت هذاك الخرشف، غادي نبلع عليه خليه يطيب. بعديها كي يطيب بالك نزيد الرافقه، ندير معاه بطاطا مرابيه ونقليها. دوك نشوف على حسب الوقت ولا كنت قاده، خاطر راني عيانه اليوم شوية، الا قدني الوقت كنت قاده نزيد معاه بطاطا مرابيه مقلية باش نرافقها معاه في الجناب، الا ما كفانيش الوقت لا غاد معليش. اي هادو بزاف. هنا راني عاد نخلي هذيك الخضرة تاع la soupe تاع العدس تتحمر، تتقلى مليح باش تجيني بنينه. ونكمل هنا البصله تاني راها قريب تتحمر. ونزيد عليها الصوالح الاخرين. وهنايا جيت ندير بطاطا مشوكه اللي قلت لكم غادي نرافقها مع المرقه خرشف. حطيتهم انا ماشي نص، رافقتها مع المرقه خرشف، والنص خليتها لهم هكا تجي كما قلت تجي بنينه هاد البطاطا، وكما نقولوا توجد ليه خفيفة فيسع، منا تخدميها منا تقليها منا، قادرة لاخر لحظة وديريها. ايا هنا كما تشوفوا راني شوية درت الكانصه الحار، هنا كنت درت الفلفله، وانا الفلفله تكون شوية حارة، هيا نشوي داك كان تما. وهنايا كنت رابيت هذيك البطاطا في كيما نقولوا في الجهة اللي شوية خشينه، زدت عليها ثاني هنايا رابيت ثاني حبه تاع بصله، بصله متوسطه، ورابيت ثاني ترميك تاع ثوم. هنايا غادي ندير les épices، درت شوية ملح، درت ثاني شوية كركم، درت فلفل اكحل، ودرت شوية كمون، ودرت ثاني شوية قزبر. هادو هما les épices اللي درتهم، ونجمعها بزوج بيضات، ماشي نجمعها هي اصلا تجي شوية دايرة كيما نقولوا جارية. المهم خلطت هذا كلشي مع بعض، وكنت دايرة زيت هنا يحمر، وقعدت هنا نرفد بشوية كيما هكا، نسيو كيما نقولوا تبقى تعاودوها شوية باش ما تجيكمش مشوكه بزاف، خاطر شغل كيما نقولوا من مربيه وداك تجي شوية مشوكه. هي اصلا علاش سموها بطاطا مشوكه، تجي مشوكه. هنا ينقصوا لها النار باش ما نقولوا ما طيبش من برا تشوط من داخل تقعد خضرا، باش تدخلها طياب حتى لداخل. هنا قلت لكم كنت درت الفطور، هذا هو الفطور تاع اليوم، نسلكو كيما نقول نخترعوا شوية منا ونديرو الفطور. صاي بدات الحالة تتلف، والله الحالة بدات تخرف، بدات تتلف، والله ما كاين نوض بقى خمم باش ندير الفطور. المهم باش ما كاين كل نهار وبركته ونسلكو. وكاع التمثيل تاع الشهر هذا هو نبقاو غير نسلكو، وكلشي راه غالي تاني يا حليله مسكين. هنايا تاني قلت لكم هذيك la soupe تاني كطابت وميكسيتها، ديك المرقه تاع الخرشف تاني طابت طفيت عليها، تما كانوا باقي لي غير هادو البطاطا مشوكه كنت مقليتيها، وكانت هنا الفلفله تاني كنت قليتها، قطعت مع هذاك الكاز تاع الحار اللي كنت شويته ثاني خلطتها معاها باش تجيني شوية حارة. شوفوا هذوك البطاطا مشوكه جات روعه بنتها ثاني، قادر بلا ما ترافقوها مع مرقه كيما انا رافقتها ولا هكا وحدها كاين معقولة. هنايا جيت ندير المملحات كي شغل ميني بيتزا، كنت درت هنايا مغرفه كبيرة تاع خمارة، مغرفه سكر، شوية ملح، ودرت كاس تاع حليب، ودرت ربع كاس تاع زيت. ضربتهم هنا مليح مع بعض. الحليب تاني دفيته شوية لاخاطش كان شتو الحشيه راها غير دير هكا تفوت، كان قريب الحيل هذا كيما نقولوا، ما خليتهمش خمروا غاية في خاطرهم كيما نقولوا، غفصتهم رحت طيبتها في الساعة، ما خليتهاش ريحت غاية. ايوا هنايا جيت كيما نقول تشوفوا هنا نقرص غير بصباعي، غير من الداخل، نقرص بصباعي في الجناب باش ما شنتوش هيك شغل، نخليها شوية هكا عالية باش نحشيهم بهذا الحشو اللي كنت وريتها معاكم. قلت لكم غير بصله قليتها وزدت عليها تاني شوية la sauce طماطيش مطحونه، وزدت عليها زيتون effilé وقطيع تاع. هنايا في غرفيه كنت خلطت حبه تاع بيض، زدت عليها شوية حليب وفرماج طري، وضربتهم مليح بالفرشيطه، وكبيت عليها هذيك la sauce من فوق. تجي روعه هاد المملحه وساهله تاني ليه تجد. انا زعما غير في العجينة كيما نقولوا سهيت، ما عجنتيهاش بكري، هما الصباح الاخرين كلشي وجدتها بكري، شفتوا الحشيه غير دير هكا تفوت. هي المهم هذه كيما هكا كملتهم، كنت مشعله الكوشة تحمى في الساعة طابو. وهنايا كانت هذه هي الطاولة تاعي تاع اليوم التاسع من رمضان. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، وربي يرزق كل محروم. كانت هذه هي، شوفوا مرقه خرشف رافقتها بهذيك البطاطا مشوكه، مملحات، فلفله، والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. هذا هو فيديو خواتاتي تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم. ما تنسونيش بال j'aime، ونتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.